السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من سلسلة ديال لي زيكزيرسيس دابليكاسيون ديال لي زاسيد اميني على قناة اس في ام ماروك. معكم عبد العزيز النوحي. دونك كنكملوا ليكزيرسيس. دابا وصلنا ليكزيرسيس الرابع. دونك تا هاد ليكزيرسيس متعلق بالبي اش اي وبلا فورمول ديال لي زاسيد اميني. دونك l'exercice fait deux questions. La première, il y a écrire la formule semi-développée de l'histidine, on déduire sa masse molaire. Deuxième question, on donne pK COH égale 1,82, pK de NH2 égale 9,17 et PHI égale 7,58. Déduire le pK du noyau imidazole. Donc, comme rappel, donc, خاصنا نعرفوا la formule de l'histidine كي دايره. دونك هنايا طلبوا لنا لا فورمول سيمي ديفلوبي نرسموها. دونك هذا غير باش ناكد عليكم انكم خاصكم تحفظوا لي فورمول ديال لي زاسيد اميني. عندنا NH2 CH2 وهنايا كاين ان نويو ايميدازول، هو واحد السيكل هيتيروجين فيه 5 لي موليكول، فيه 3 لي كربون و 2 ازوت. دونك هنا ان، لا هنا عندنا سي كربون. دونك عندنا سي 1 2 3 4 5. دونك عندنا سي ان هي هاديك. دونك ان اش وهنايا دوبليزون. دابا نكون 1 2 3. دونك سي اش هادي هي لا فورمول سيمي ديفلوبي ديال ليستيدين. on déduire sa masse molaire, la masse moléculaire. Donc la masse molaire, donc un grand M égale شحال عندنا هنا من الكربون؟ عندنا 1 2 3 1 2 3 4 5 6 6 فوا 12 بلس شحال من الهيدروجين؟ عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 فوا 1 بلس لي ازوت 1 2 3. دونك 3 في 14 بلس جوج ديال الأكسجين، جوج في 16. قال دونك عندنا هنايا 72 و 9 وهنا 42 42 وهنا 32. دونك 155 غرام باغ مول. هادي كيسيون يعني بسيطة. الأساس فيها هو أنك نركز أنكم تحفظوا لي فورمول ديال لي زاسيد اميني، ماشي بالضرورة بهاد لا فورمول سيمي ديفلوبي، مي غير ديك لا فورمول المبسطة. كيسيون 2 قالك اون دون بي كا قد هاد الكاميرا. دونك عطاونا البي كا ديال سي او اش، البي كا ديال ان اش 2 والبي اش اي، وقلنا نحسبوا البي كا ديال الغاديكال. دونك في هذه الحاله غادي نرجعوا للقاعده اللي استنتجنا من اخر حصه، هي ديال لي زاسيد اميني بازيك. قلنا لي زاسيد اميني بازيك لو بي اش اي ديالهم كيكون هو لو بي كا ديال ان اش 2 ديال الغاديكال. وفي هذه الحاله عندنا الهيستidine هو بارمي لي زاسيد اميني بازيك. دونك حنا عندنا البي اش اي وعندنا البي كا ديال ان اش 2، دونك نقدروا نعرفوا البي كا ديال الغاديكال. دونك بسيطه. دونك عندنا الغاية كتقول بي اش اي ايكال، ديجا حنا عندنا 7,58 ايكال هو هادي بلس البي كا د الغاديكال. دونك 9,17 بلس بي كا د الغاديكال سور 2. دونك هذا غادي يعطينا بي كا عندنا جوج في 7,58 ايكال 9,17 بلس بي كا الراديكال. دونك
بيكا الغاديكال هو 2 في 7.58 ناقص 9.17. وهادي شحال؟ يعني هنا عندنا 14 15.16 ناقص 9.17 هي سيدي 5 6. لا، هادشي 5.99. نشوف 5 هنايا 15 هي هاديك بيكا الغاديكال 5.99. وهذا هو الاكسيرسيس، ونتلاقاو ان شاء الله في اكسيرسيس واحد اخر الا كانت باقي السلسله طويله.